Salam alaikum. Nchoufou l'exercice numéro 11. عطاوني l'essai d'une machine à courant continu en générateur à vide à excitation indépendante a donné les résultats suivants. Alors, بالنسبة à la vitesse de rotation NG égale à 1500 tours par minute, le courant d'excitation IE égale à 0,52 ampères et la tension à vide aux bornes de l'induit, يعني تاع la génératrice ou la dynamo, UG0 égale à 230 volts. C'est bon? Après, la machine est utilisée en moteur. Yani la même machine, les l'essai en générateur, est utilisée en moteur alimenté par une tension 220 volts. L'intensité d'excitation est maintenue constante, quel que soit le fonctionnement envisagé. Bimana, l'excitation, il y a le stator, l'inducteur, غادي يخليوها 0.52 امبير ما نبدلوهاش سواء في ليسي افيد سواء في ليسي تاع الموتور. كذلك عطاونا لا ريزيستانس دو لاندوي ار ايغال 1.2 اوم. فوالا دونك غادي نديرو ان بتي رابيل باش بعدا نعرفوا غير لو بوت علاش درنا هاد ليسي اون فونكسيونمون جينيراتور، يعني شنو غادي نستافدوا منه. دونك بالنسبه لا موديليزاسيون نتاع لا ماشين ا اكسيتاسيون سيباري هي هذه. عندي واحد لي دو رولاسيون دو باز اللي هما نتاع لا فورس الكتروموتريس او ايغال ك فوا في فوا لا فيتاس دو روتاسيون et le couple électromagnétique égal à la même K, يعني نفس la constante fois le même flux يعني créé par l'inducteur fois le courant de l'induit. Donc les deux relations راهم valables سواء في الفونكسيونمون موتور سواء في الفونكسيونمون دينامو. Alors باش انا غادي سبيسيفي الفونكسيونمون موتور على الفونكسيونمون دينامو par le sens ديال le courant de l'induit. Alors فاش انا غادي ندير لو سونس ديال لو كورون داخل، alors ديك الساعه اوتوماتيكمون غادي يكون لو فونكسيونمون موتور، يعني كي داخل يعني فين داخل عند البلس نتاع الاو. دونك هنايا لا ماشين غادي يكون عندها لو كومبورتمون دان ريسبتور الكتريك، وبالتالي غادي تابسوربي لينيرجي الكتريك وتعطيني لينيرجي ميكانيك. وفي هذه الحاله لو كوبل الكترومagnétique غادي يكون ان كوبل موتور. سينو الا كان لو كورون خديتو خارج، فوالا يعني خارج من البلس نتاع الاو، في هذه الحاله لو فونكسيونمون غادي يكون فونكسيونمون نتاع دينامو يعني جينيراتريس، وبالتالي غادي يكون لا كونفونسيون نتاع لا ماشين غادي تكون لا كونفونسيون ديال ان جينيراتور. وكذلك لو كوبل الكترومagnétique غادي يكون ان كوبل دو فريناج، غادي يكون عندنا ان كوبل دو فريناج. سي بون. حنا بالنسبه ليسي الاول خدينا قال لك خدينا ليسي en générateur. Voilà, en générateur à vide. Donc بمعنى غادي يكون عندي لو كورون خارج بالنسبه ليسي à vide. Donc في هذه الحاله U شحال غادي تساوي؟ غادي تساوي E moins RI. نكتبوها هنا راسها. Donc في هذه الحاله U غادي تساوي لينا E moins RI. Alors هنا في لي دوني قال لك لا طونسيون ا فيد او بورن دو لاندوي UG0 égale à 230 فولت. Alors ما معنى ا فيد؟ ا فيد ça veut dire ما كايناش لا شارج. دونك هنا لا شارج اللي كنهضروا عليها في لي سين تاع الجينيراتور سيت اون شارج اللي هي الكتريك ماشي شارج ميكانيك، حيت ماشي فونكسيونمون موتور. بمعنى يعني رانا ما مبرونشين والو، يعني هنايا ما رانا مبرونشين حتى شي شارج ما بين البلس والموان تاع لاندوي. وبالتالي افيد شنو غادي نقدروا نقولوا؟ افيد غادي نقدروا نقولوا ان لو كورون ديال لاندوي اللي غادي ديريفريه لا ماشين غادي يكون ايغال ا زيرو، حيت لو سيركوي راه اوفر ما برونشينا حتى شي شارج. دونك لا طونسيون اللي غادي يخرج يو اللي قال لك هما سماوه هو يو جي زيرو، شنو غادي يساوي؟ الا عوضنا هنا اي بزيرو، هذه عوضناها بزيرو، شنو غادي تساوي؟ دونك غادي تعطيني غادي تمشي ار في زيرو تساوي لينا او، غادي تساوي لينا هي او اللي عطاوني القيمه ديالها عطاوني هي 230 فولت. 230 فولت سي بون. دونك هذه هي لا فالور اللي خرجها ليا يعني الجينيراتور او نيفو ديال لاندوي ا فيد.
دونك وغادي تكون هي نفسها لا فورس الكتروموتريس او. علاش؟ لان لا شوت دو طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس دو لاندوي اللي هو ار فوا الاي، الاي راه يساوي زيرو من حيث رانا في ليسي افيد. دونك عطاوني لا طونسيون افيد ايكال 230 فولت اللي هو نفسه او. سي بون. دابا هاد لا طونسيون افيد اللي حصلت عليه 230 فولت، يعني او كتساوي 230 فولت. شنو هما لي كونديسيون باش حصلنا على هاد القيمه تاع او تساوي 230 فولت؟ لي كونديسيون وهو ان لا دينامو دورناها بواحد لا فيتاس ان جي كتساوي 1500 تور بار مينوت، 1500 تور بار مينوت. وكان عندي لو كورون ديكسيتاسيون يعني او نيفو ديال لاندكتور شنو كان كيساوي؟ كيساوي 0.52 امبير. هادشي اللي عطاونا هنايا 52 امبير. بمعنى حنا غادي نحاولوا نلقاو لا رولاسيون اللي كترولي ما بين لا فورس الكتروموتريس ولا فيتاس يعني بصفه عامه، وغادي نخدموا بها حتى في الفونكسيونمون موتور. بمعنى حنا الا خدينا هاد لا رولاسيون هادي الاو ايغال ا كا في فوا اوميغا. دونك اللي غادي ترجع ليا كا فوا في. alors اوميغا هي 2 بي sur 60 fois n en tour par minute. دابا الكا عندي كونستانت و 2 بي sur 60 كونستانت. والفلو في شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا الفلو في نورمالمون اللي كريه لاندكتور عنده علاقه بلو كورون ديال ليكسيتاسيون. بمعنى ان الا كان لو كورون ديكسيتاسيون كان كونستون يعني ما يتشونجاش اوتوماتيكمون حتى الفلو مانيتيك اللي غادي يكريه لاندكتور يعني ليكسيتاسيون حتى هو غادي يكون كونستون. سي بون. وهذا الشيء اللي راهم قالوا لنا هنايا قال لك l'intensité يعني IE l'intensité ديال l'excitation est maintenue constante quel que soit le fonctionnement envisagé. يعني سواء كنا في الدينامو او في الموتور حنا الكورون ديكسيتاسيون غادي نخليوه لو ميم نفسه 0.52 امبير. دونك بمعنى علاش رانا نقولوا هذا الشيء؟ بمعنى باش اللي نعطيو راسنا الحق ان نقولوا ان هذا الفي حتى هو غادي يكون ثابت، وبالتالي غادي نعوض هذا الشيء كامل بواحد الالفا اللي غادي تكون كونستانت. كا ديجا كونستانت 2 بي سور 60 ديجا كونستانت، والفي من حيث قالوا لي ان لو كورون ديكسيتاسيون او لانتونسيتي راهي كونستانت. دونك هنا غادي ترجع لنا لا رولاسيون على هذا الشكل هذه او غادي تساوي لينا واحد الالفا فوا ان. والاو القيمه ديالها بالفولت، والان القيمه ديالها بالتور بار مينوت. دابا الا بغينا نلقاو هاد الالفا نلقاوها. الوغ دونك فاش كانت عندي او ايغال كنا لقيناها 230 فولت هي اللي لقيناها قبل. دونك او ايغال 230 فولت لقيناها مع واحد لا فيتاس دو روتاسيون اللي دورنا بها لا دينامو اللي هي 1500 تور بار مينوت. وبالتالي الالفا شنو غادي يكون يساوي؟ يعني او كتساوي 230 مي تكون لا فيتاس ايغال 1500. دونك الفا غادي تكون هي 230 على 1500. شحال غادي تساوي؟ دونك 230 divisé sur 1500 دونك 153. دونك وبالتالي الاو لا فورس الكتروموتريس او غادي تساوي 153 مضروبه في الان. فوالا دونك هذه هي لا رولاسيون اللي غادي نخدموا بها ابري. كاين اللي يجي يقول لك اودي هاد لا رولاسيون رانا نورمالمون راهي صالحه من حيث لو فونكسيونمون راه فونكسيونمون تاع جينيراتريس فونكسيونمون دينامو، يعني ما عندناش الحق نخدموا بها في فونكسيونمون موتور. لا نقدروا نخدموا بها حتى في لو فونكسيونمون موتور. علاش؟ لان هاد لا رولاسيون او تساوي كا في فوا اوميغا راه ديما كاينه سواء كان فونكسيونمون موتور سواء كان فونكسيونمون دينامو. سي بون. دونك حنايا درنا يعني اكسبري ليسي افيد على لا دينامو
يعني باش نعبروا لا طونسيون او بورن ديال لاندوي في افيد، بحيث ان غادي نتخلصوا من هاد الار اي، وداك لا طونسيون افيد اللي غادي نعبروه غادي يعطيني هو ديريكتومون او. وديجا انايا اللي اونترينيت لا دينامو بمعنى راني عارف لا فيتاس اللي في هذه الحاله كانت هي 1500 صافي. دونك هنايا جبدنا العلاقه اللي كاينه ما بين الاو و اون فولت مع لا فيتاس دو روتاسيون اون تور بار مينيت اللي هي 153 فوا ان. وهاد العلاقه غادي نخدموا بها ابري حتى في الفونكسيونمون موتور. غير شنو هو بشرط ان هاد الكورون ديكسيتاسيون اللي كان عندي فاش درنا ليسي ديال الدينامو خصو يبقى نفسه في الفونكسيونمون موتور. وهذا الشيء اللي قالوا لي هنا l'intensité de l'excitation est maintenue constante quel que soit le fonctionnement envisagé. C'est bon. Donc نبداو لي كيسيون. الوغ بالنسبه للسؤال الاول قال لك pour le fonctionnement à vide. دابا هنايا رانا الفونكسيونمون à vide نتاع الموتور. دابا لو رول نتاع هاد ليسي ديال الدينامو الهدف منه هو هاد العلاقه هذه. دابا هاد العلاقه عندي هي اللي غادي نخدم بها. دابا عندي الفونكسيونمون موتور. Alors pour le fonctionnement à vide, l'intensité ديال le courant absorbé par l'induit est I0 égale à 1,5 ampère. Calculer la force électromotrice, la fréquence de rotation, c'est bon. Alors, donc هنايا غادي نعاودو ناخدو نكوبيو لو موديل تاع لا ماشين. فوالا. ولكن في هذه الحالة رانا في الفونكسيونمون موتور. دونك غادي نديرو لو كورون داخل. فوالا. دونك السؤال الأول بوتيتا شنو طلبوا منا؟ عطاونا لو كورون ابسوربي ا فيد I0 égale à 1,5 ampère. Calculer la force électromotrice. Ou après la vitesse de rotation. Voilà. Alors, بالنسبة le fonctionnement moteur غادي نكتبو U تساوي E plus RI. Donc, U égale à E plus R fois I. دابا حنا في ليسي à vide. يعني غادي نخدمو بلي دوني نتاع الفونكسيونمون à vide. La tension U راه غير نفسو. غادي يساوي le E bien sûr à vide غادي نسميها E0 plus R fois le courant absorbé à vide اللي هو I0. وحنا شنو بغينا la force électromotrice à vide. donc هنا تعطيني E0 égale U moins R fois I0. شحال غادي تساوي ال U عطاوني فيها 220 يعني في لو كان تاع موتور باش اليمونتي ب 220 moins la résistance 1,2 fois le courant à vide 1,5. Donc 1,2 fois 1,5. E0 égale. Donc un des 220 moins 1,2 fois 1,5. Donc 218,2 volts. Donc il y a la tension, la force électromotrice E في fonctionnement à vide. فاش الموتور يدور خاوي يدور à vide. Après قال لك calculer la fréquence de rotation. دابا هنا غادي نبروفيتيو بهاد لا رولاسيون اللي كنا جبدناها بليسي نتاع الدينامو. دونك هنايا هذه او راهي فاريابل كتساوي دائما 0.153 فوا لا فيتاس اون تور بار مينوت. دونك في هذه الحاله ديالنا الا كانت او 0 تساوي 218.2 دونك اوتوماتيكمون الان شنو غادي تساوي لينا؟ دونك الان نستنتجو دونك او 0 نورمالمون او 0 غادي تساوي في الحاله تاع افيد غادي تساوي 0.153 فوا لا فيتاس ان 0. دونك ان 0 لا فيتاس دو روتاسيون غادي تساوي او 0 على 0.153. شحال غادي تساوي؟ دونك او 0 عندي فيها 218.2 نقسموها على 0.153 تعطيني 1426.14 1426.14
tours par minute. Donc هذه هي la vitesse de rotation اللي غادي يدور بها الموتور الى دار افيد يعني بلا sans charge. من بعد بوتي سي قال لك لي بيرت بار ايفي جول في لاندوي. لي بيرت بار ايفي جول في لاندوي. دونك لي بيرت بار ايفي جول في لاندوي. دونك هذا كان بوتي بي. دونك بوتي سي لي بيرت جول في لاندوي ايغال ار فوا اي زيرو او كاري حيت رانا في ليسي افيد. شنو غادي يساوي؟ دونك الار فيها 1.2 والاي فيها 1.5. دونك عندي 1.2 مضروبة في 1.5 او كاري يعني فوا 1.5 ايغال ا 2.7 واط. دونك هادو لي بير جول في لاندوي. من بعد بوتي دي قال لك لا سوم نتاع لي بيرت ميكانيك اي لي بيرت فير. يعني هنايا كيهضروا على لي بيرت كوليكتيف. هنا كيهضروا على لي بيرت كوليكتيف. دونك بالنسبه لبوتي دي دونك هنا غادي نستعملوا بالدياغرام. دونك عندي لا بويسونس ابسوربي في الدياغرام ديال لي بويسونس. لا بويسونس ابسوربي كيمشي بها لي بيرت جول. كيبقاو لا بويسونس الكترومغنيتيك اللي كيمشيو بها لي بيرت كوليكتيف. و ابري في التالي بقى لا بويسونس اوتيل. مزيان. دابا هنايا ما عندناش المعطيات على لانديكتور على يعني عندي لو كورون ديكسيتاسيون ولكن ما عطاونيش لا ريزيستانس ديالو ما عطاونيش لا طونسيون تاع ليكسيتاسيون. دونك يعني ما عندناش هنايا لا بويسونس اللي غادي ابسوربيها لانديكتور. هنا في الدياغرام دو بويسونس خصنا نردوا البال واحد المساله هو ان لا بويسونس ابسوربي بار لا ماشين شنو فيها لا بويسونس ابسوربي بار لاندوي اي لانديكتور. يعني لا بويسونس اللي غادي ابسوربيها الروتور اللي هو لاندوي زائد لا بويسونس اللي غادي ابسوربيها لانديكتور اللي هو لو ستاتور. يعني الا جينا نكتبوا على هذا الشكل هذا. دونك بي ا هذا لا بويسونس ابسوربي هذه شنو هي في الاصل؟ هي لا طونسيون دو لاندوي فوا لو كورون دو لاندوي زيد عليها لا طونسيون ديكسيتاسيون فوا لو كورون تاع ليكسيتاسيون. واضح؟ رانا في لي بير جول. لي بير جول تاع لا ماشين. لي بير جول تاع لا ماشين شنو هما لي بير جول في لاندوي بلس لي بير جول في لانديكتور. دونك شنو غادي يرجع لنا؟ غادي تساوي لنا لي بير جول في لاندوي غادي يكونوا هما ار اي كاري بلس لي بير جول في لانديكتور هما ار اي او كاري. هنايا واحد المساله خصكم نردوا لها البال هو ان هاد لي بير جول نتاع لانديكتور تاع الستاتور راهما نفسهم لا بويسونس ابسوربي بار لانديكتور. يعني لا بويسونس ابسوربي بار لانديكتور اللي هو الستاتور هي نفسها لي بير جول في لانديكتور. بمعنى ان هاد لا بويسونس نتاع لانديكتور غادي تدخل من هاد الباب نتاع لا بويسونس ابسوربي وغادي تخرج من هاد الباب نتاع لي بير جول. دونك نقدر ما ناخذهاش كاع بالاعتبار. يعني الا ما اعتبرتهاش هنايا غادي ما نعتبرهاش هنايا هي نحيدوها. دونك حتى هنا ما نعتبروهاش. يعني ما اعتبرناهاش في لا بويسونس ابسوربي دونك ما غاديش نعتبروها حتى في لي بير جول تاع لانديكتور. سي بون. هي التاثير ديالها غيكون غير على الروندومون. يعني الا جينا نشوفوا الروندومون الروندومون شنو غادي دير؟ لا بويسونس اوتيل على من؟ على لا بويسونس ابسوربي نورمالمون غادي تاخذ فيها لا طونسيون فوا لو كورون هادشي تاع لاندوي. يعني لا بويسونس ابسوربي في الروتور زيد عليها لا بويسونس ابسوربي في ليكسيتاسيون. الو ديك الساعه باش تحسب الروندومون ضروري يخصك المعلومات نتاع كاملين نتاع ليكسيتاسيون نتاع الستاتور. اما في البيلون فاش نديرو البيلون دي بويسونس التاثير ديالها ما غاديش يكون عندها كاع تاثير. ليكسيتاسيون ما عندهاش تاثير. علاش؟ لان غادي تدخل من باب نتاع لا بويسونس ابسوربي وتخرج من باب نتاع لي بير جول. يعني الا بغينا ندخلوها في الاعتبار غادي تزيدها هنايا مع لا بويسونس ابسوربي اي او فوا اي او وهي اللي غادي تخرج هنا في لي بير جول تزيدها هي ار اي او كاري. وراه هادي راه هي هادو راهم ايكيفالون تساويين. دونك يعني دخلت من هاد الجي وخرجت من هاد الجي. دونك الا بغيت تحيدها ما تاخذهاش كاع في البيلو يعني ما غاديش يكون مشكل.
المشكل غادي يكون سواء غير في الروندومون، اللي غادي يكون عندي مشكل فاش دير لوتيل على لابسوربي. ديك الساعه الاوتيل هو الاوتيل، والابسوربي غادي يدخل فيه لاندوي زائد لانديكتور. مزيان. دابا شنو رانا باغيين نلقاو؟ رانا باغيين نلقاو لي بي سي، لي بيرت كوليكتيف، يعني لا سوم تاع لي بيرت ميكانيك اي لي بيرت فير اللي هما هاد. دونك هنايا البيلون دو بويسونس، لاحظوا معايا لا بويسونس ابسوربي شنو كتساوي؟ كتساوي لا بويسونس اوتيل زائد المجموع نتاع لي بيرت. شنو هو لي بيرت؟ عندي لي بيرت جول زائد لي بيرت كوليكتيف، عندي لي بيرت جول زائد لي بيرت كوليكتيف. دابا حنا رانا في ليسي افيد نتاع الموتور. افيد لا بويسونس اوتيل كتساوي زيرو، لا بويسونس اوتيل تساوي زيرو، وبالتالي لا بويسونس ابسوربي افيد بي ا زيرو شنو غادي تساوي؟ دونك هادي لا بويسونس اوتيل ما غاديش ناخدوها، دونك لا بويسونس اوتيل غادي تكون زيرو في الافيد. دونك غادي تساوي لينا لي بيرت جول في لاندوي افيد هما اللي ديجا حسبناهم، بي جي زيرو تاع لاندوي بيان سور زائد بي سي. وهنايا بويسكو خديت بالاعتبار غير لي بيرت جول نتاع لاندوي، يعني غير تاع الروتور، هنا في لا بويسونس ابسوربي غادي ناخذ في الاعتبار لا بويسونس ابسوربي غير او نيفو ديال لاندوي، ما غاديش ندخلوا فيها لانديكتور. دونك شنو غادي نديرو؟ تولي لنا بي ا زيرو. شنو هي بي ا زيرو؟ هي لا طونسيون او باش راني ماليمونتين لاندوي مضروبه في لو كورون تاع لاندوي اي زيرو، وقلنا بلا ما نزيدو ليكسيتاسيون. علاش؟ لان في لي بيرت جول ما دخلناش لي بيرت جول تاع ليكسيتاسيون، فينا عندنا لي بيرت جول غير ديال لاندوي الراس. دونك نحسبوا لا بويسونس ابسوربي افيد بار لاندوي بيان سور بار لاندوي. شنو غادي تعطيني؟ او عطاوني فيها 220 ياك 220، ولو كورون اي زيرو 1.5. دونك غادي يكون عندي 220 فوا 1.5 330. عندي 330 واط. دونك هذه لا بويسونس ابسوربي افيد. دابا بي سي شنو غادي يساوي لينا؟ بي سي لي بيرت كوليكتيف هادو، بي سي غادي يساوي بي ا زيرو موان بيرت جول افيد ديال لاندوي. دونك شنو غادي تساوي لنا بي سي؟ 330 نقصو بها لي بيرت جول في لاندوي، هادو حسبناها هي هادي 2.7. نتاكدوا بها منها. الار كانت عندي فيها 1.2، دونك كانت عندي فيها 1.2 مضروبه في 1.5 فوا 1.5 هي هادي 2.7. دونك هنايا غادي تكون عندنا 330 ناقص 2.7. دونك بي سي شنو غادي يساوي؟ 330 ناقص 2.7 327.3 واط. دونك هادو هما لي بيرت كوليكتيف. فوتو السؤال اللي موراه بيتي تو قال لك لو مومون تاع لو كوبل دو بيرت كوريسبوندون اون بيرت ميكانيك اي بيرت فير سوبوزي كونستون كالكو سوا لو فونكسيونمون. دونك هنايا بغينا لو كوبل دو بيرت. ما معنى لو كوبل دو بيرت؟ يعني كي كوريسبون لي بيرت كوليكتيف اللي هما لي بيرت ميكانيك اي لي بيرت فير. دونك يعني ميكانيكمون دائما لي بويسونس كيتكتبوا على شكل ان كوبل. كانت مثلا بويسونس اوتيل كنديرو كوبل اوتيل في لا فيتاس، كانت بويسونس الكترومagnétique كنديرو كوبل الكترومagnétique في لا فيتاس. دابا عندي لي بيرت ميكانيك مع لي بيرت فير، هادو غادي نكتبهم على شكل كوبل دو بيرت فوا لا فيتاس اوميغا. دونك لو كوبل دو بيرت شنو غادي يساوي؟ بي سي على اوميغا اللي هي 2 بي سور 60 فوا الان بالتور بار مينوت. ولكن هنايا رانا في الافيد، يعني الموتور راه يضرب لا فيتاس ان زيرو. دونك شنو غادي نديرو؟ بي سي لقينا فيها 327.3 هنايا 327.3 مقسومه على 2 بي سور 60 مضروبه فاش
في لا فيتاس اللي كنا خرجناها. اتونسيون، يعني هاد لا فيتاس عندك تمشي دير 1500. اتونسيون، راه ماشي 1500، رانا في الفونكسيونمون موتور، وبالضبط الفونكسيونمون افيد اللي لقينا فيه لا فيتاس 1426.14. دونك هنايا في لا فيتاس 1426.14، هذه هي لا فيتاس افيد. دونك شنو غادي يعطينا لو كوبل دو بير نحسبوه؟ دونك 327.3 غادي نضربوها في 60 تساوي نقسموها على 2 بي فوا 1426.14، تعطيني 2.19 نيوتن متر. فوالا، دونك هذا هو لو كوبل دو بيرت. من بعد واحد المساله قالوا لي على هذا لو كوبل دو بيرت، قال لك سيبوزي كونستون كالكو سوا لو فونكسيونمون، بمعنى ان هذا لو كوبل دو بيرت ممكن اننا نخدموا به حتى في الفونكسيونمون اون شارج، يعني كيما لقيناه يبقى خدام هو ولي بيرت كوليكتيف يبقاو صالحين حتى في الفونكسيونمون اون شارج. دابا قال لك بور لو فونكسيونمون اون شارج لانتونسيتي دو كورون ابسوربي، دونك ما بقاتش اللي كانت عندي قبيله 1.5 اللي كان ابسوربيها لاندوي فاش كان يدور يعني الموتور افيد. دابا اون شارج ابسوربي 10 امبير. calculer la force électromotrice, la vitesse de rotation, le couple électromagnétique, le couple utile et la puissance utile. مزيان. Voilà. D'abord, en fonctionnement en charge. D'abord, en charge. بغاو لا فورس الكتروموتريس. دونك دائما العلاقه تاع لوا دي ماي الاو شنو كنا خدمنا قبيلك؟ كنا خدمنا بهذه العلاقه او تساوي او بلس ار اي، ولكن حنا درنا او زيرو حيت كان افيد، ودرنا اي زيرو حيت كان كورون افيد. دابا لا، دابا راني اون شارج، دونك غادي نستنتجو لو او شحال غادي تساوي لينا في هذه الحاله U moins R fois I. La tension U تاع l'alimentation راهي هو اللي هو 220 ناقص لا ريزيستانس راهي غير هي شحال كنعطاوني فيها 1.2 لا ريزيستانس فوا لو كورون فوا 10. دونك شحال تعطيني او؟ دونك هذا سؤال بوتيتا. دونك 220 ناقص 1.2 يعني 220 ناقص 12. دونك 220 ناقص 12 208. دونك هذه لا فورس الكتروموتريس نتاع الموتور في لو كان نتاع اون شارج. دونك ممكن اننا نستنتجوا لا فيتاس. علاش؟ لان عندي العلاقه او شنو كتساوي، هذه حددناها في الاول، هذه 0.153 فوا ان، هذه دائما صالحه 0.153 فوا ان. دونك الان لا فيتاس اللي غادي يدور بها الموتور في هذه الحاله هي او على من على 0.153. دونك شحال غادي تساوي؟ دونك 208 قسموها على 0.153 1359.47 1359.47 tour par minute. دونك هذه هي لا فيتاس اون شارج اللي غادي يدور بها الموتور. دونك هذا كان السؤال بوتي بي. دونك السؤال بوتي سي قال لك لو مومون دو كوبل الكترومagnétique. لو مومون دو كوبل الكترومagnétique. الوغ بالنسبه لا بويسونس الكترومagnétique شنو كتساوي؟ قلنا دائما كان عندها دوز اكسبرسيون، ليكسبرسيون بلي غروندور الكتريك اللي هي او في الاي، وليكسبرسيون بلي غروندور ميكانيك هي لو كوبل الكتروميكانيك فوا الاوميغا. دونك الاو في الاي راه نقدر نحسبها. دونك هذه شحال غادي تساوي ليا؟ دونك هذه شحال غادي تساوي بي. دونك الا درنا او في الاي، الاو لقينا فيها شحال؟ لقينا فيها 208 والاي عطاوني 10. دونك عندي 208
فوا 10 شحال تساوي 2080 واط. 2080. دونك هذه لا بويسونس الكتروميكانيك حسبناها بهاد لا فورمول هذه. دابا نستنتجو لو كوبل الكترومagnétique. شنو غادي يساوي لو كوبل الكترومagnétique؟ غادي يساوي بي ام على اوميغا اللي هي البي ام. اوميغا هي 2 بي سور 60 فوا ان. شحال لقينا بي ام؟ لقينا فيها 2080 ديفيزي على من 2 بي سور 60 فوا الان. دابا الان تاع اون شارج اللي رانا اللي كنا حسبناها 1359.47. هذا 1359.47. شحال غادي تساوي لينا لو كوبل الكترومagnétique؟ دونك 2080 fois 60 égale divisé par 2pi fois 1359,47 égale 14,61 نيوتن متر. 14,61 نيوتن متر. دونك هذا هو لو كوبل الكترومagnétique نتاع الموتور في لو كان نتاع اون شارج. من بعد بيتي دي قال لك لو كوبل اوتيل. الو لو كوبل اوتيل لاحظوا معايا عندنا واحد لا فورمول حنايا كنديروا دائما لو كوبل الكترومagnétique كيساوي لو كوبل دو بيرت بلس لو كوبل اوتيل. هذه علاقه دائما كاينه. شفناها علاش؟ لان الى رجعنا للبيلون دو بويسونس نوليو الفوق. هذا البيلون دو بويسونس عندي لا بويسونس الكترومagnétique كتساوي بي سي زائد بي يو. دونك هاد لا بويسونس الكترومagnétique تقدر تعوضها بلو كوبل الكترومagnétique في اوميغا، و بي سي تعوضها بلو كوبل دو بيرت في اوميغا، و لا بويسونس اوتيل تعوضها بلو كوبل اوتيل فوا اوميغا. دونك تقدر تختزل اوميغا مع اوميغا مع اوميغا، تبقى لك لو كوبل الكترومagnétique كيساوي لو كوبل دو بيرت بلس لو كوبل اوتيل. فوالا. دونك وبالتالي لو كوبل اوتيل شنو غادي يساوي اللي رانا كنقلبوا عليه؟ كوبل اوتيل غادي يساوي لو كوبل الكترومagnétique موا لو كوبل دو بيرت. دونك لو كوبل اوتيل ايغال لو كوبل الكترومagnétique شحال كنا لقينا فيه؟ هو هذا 14.61 ناقص لو كوبل دو بيرت. هنا لو كوبل دو بيرت غادي نرجعوا لهاد الفرضيه اللي كانوا قالوا لنا عليها في ليسي افيد. قال لك شنو قال لك؟ كالكولي لو كوبل دو بيرت كوريسبون لي بيرت ميكانيك و لي بيرت فات يعني البي سي سوبوزي كونستون كال كو سوا لو فونكسيونمون. دونك عندنا الحق نخدموا به داك اللي كنا لقينا في ليسي افيد. فينا هو لو كوبل دو بيرت هو هذا لقينا فيه 2.19. دونك ندير 14.61 هذا لو كوبل الكترومagnétique نقصوا منها 2.19. شنو غادي تعطيني لو كوبل اوتيل ايغال؟ دونك ندير 14.61 ناقص 2.19 12.42 نيوتن متر. دونك هذا هو لو كوبل اوتيل اللي غادي ديفلوبي لا ماشين يعني لا شارج. من بعد لا بويسونس اوتيل فوالا بوتيت لا بويسونس اوتيل شنو كتساوي؟ كتساوي لو كوبل اوتيل multiplié fois la vitesse de rotation oméga. يعني لو كوبل اوتيل لا فيتاس دو روتاسيون هي 2 بي سور 60 fois la vitesse en tour par minute. Donc la puissance utile égale. Alors le couple utile قيناه 12.42 fois 2 pi sur 60 fois la vitesse de rotation شحال؟ كنا لقينا في la vitesse de rotation bien sûr en charge 1359.47 1359.47. Donc شحال تعطيني la puissance utile 12.42 fois 2 pi fois 1359.47 égale divisé sur 60 égale
عطاتني 1768.15 1768.15 روات. دونك هذه هي لا بويسونس اوتيل تاع لو موتور في لو كان تاع فونكسيونمون اون شارج. فوالا دونك سالينا ليكزارسيس نيميرو 11. الفيديو الجاي نكملو. السلام عليكم ورحمة الله.